عن الغزل، موجود الغزل، ولكن احنا نتماشى الوضع والشارع والوطن، اكيد لازم نكتب عن الوطن. عاشت ايدك. ونقرا لك. اي. بس راح اسمعهم قصيدة غزليه. غزليه نريد. مثل ما قالوا انه ادواتي رجوليه، اراويهم الادوات النسائية. بالضبط، عافية عليك، والقاء جميل وبصوتك الاجمل. يلا. اللي يقول لك مو حلو يتعاند وياك. زين. فدوى يروح لك غيران يحسد. الكرة الأرضية كلها بعينك تدور، وإذا تخزر نسايا وزلم تشرد. الله. اللي يقول لك مو حلو يتعاند وياك. فدوى يروح لك غيران يحسد. الكرة الأرضية كلها بعينك تدور، وإذا تخزر نسايا وزلم تشرد. أما بالشفايف ماكو تعليق، مخلوقات يمكن من زمرد. الحكي بيناتنا در بالك تنام. اخاف تغمض وتنبادي اقعد. وانا عندي يقين بهاي ما اقول. زين. الجمال بنفسه اذا شافاك يسجد. اصابيعك سنابل القمح ترفات. وشرط بس بالشفايف لما نحصد. من تلبس المحبس ويا العقال يذبون العقل والروس تلبد. على كيفك يا الهي وياي مو هيك. من دم ولحم مو حق وفقد. الله مو هيك. على كيفك يا إلهي وياي مو هيك. من دم ولحم مو حقي وفقد. قبل يوسف اجاها وقدت الثوب، شقول انا لعد وتفوف وشتقد. الله. وكفر شيطانها ووازاها على الثوب. انا شيطاني لا من قاعة ملحد. كفر شيطانها ووازاها على الثوب. انا شيطاني لا من قاعة ملحد. سمرة ودمي حار، الباقي مفهوم. ما يحتاج اوضح، تدري شو اقصد. يما يما. الله. شو اللي قبل؟